تفلق بقوه كتير. شوف، تجيب بصلة، تفتح البصلة زي ما عشان ما اقدر نجيب سكين لانه مرات شنو الميديا بحذر. خلاص تفتح البصلاية كده. ده لما تفلق بقوه، لما انت تقوه كتير تفتح البصل، تفتح البصلة كده. وبعدك تجيب برتقالة. شوف، تجيب برتقالة، تقوم تحلب البرتقالة جوا هنا، كل مويته تحلبه هنا. شوف ده مويته. وتجيب العسل، تجيب العسل تكبه هنا، انتهى ذاته معك. كويس. تجيب العسل تكبه هنا، ما يكون كتير anyway. تكبه هنا، بعدك تحط البصلة في النار. كويس. تخلي البصلة ينجت. ينجت شنو ينجت شنو؟ ينجت تمام. موية البصلة والبرتقال والعسل كلهم شنو ينجروا. لما نجي شنو تقوم تتليه وتجيب تفلك تديه. ما مرات يعني، مرات للناس الكبار برضو، ما للطفل بس. كويس.